بسم الله. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا محمد محمد وعلى وعلى آله آله وصحبه وصحبه وسلم. وسلم. سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. اللهم اللهم إيمانا بك إيمانا بك وتصديقا وتصديقا بكلماتك بكلماتك ووفاء ووفاء بعهدك بعهدك واتباعا واتباعا لسنة لسنة نبيك نبيك وحبيبك وحبيبك محمد محمد صلى الله صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم. اللهم اللهم إني إني أسألك أسألك العفو العفو والعافية والعافية والمعافاة والمعافاة دائمة دائمة في الدين في الدين والدنيا والدنيا والآخرة والآخرة والفوز والفوز بالجنة بالجنة والنجاة والنجاة من النار. من النار. ربنا ربنا آتنا آتنا في الدنيا في الدنيا حسنة حسنة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة حسنة وقنا وقنا عذاب النار عذاب النار وأدخلنا الجنة وأدخلنا الجنة مع الأبرار. مع الأبرار. يا عزيز يا عزيز يا غفار يا غفار يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين.